عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم باش نعمل سلطة blanquette، قلت خلينا ندخلكم معايا هكا الكوجينة تونسوني. خذيت شوية هريسة مع زيت، فاح، ملح، فلفل أكحل، كاهو. هذه هي الطريقة. بالنسبة للخبز دارنا يحبوها بالطريقة هذه، يعني نحط الخبز الكل في الخليط هذاك بتاع الهريسة. انا في داري ما نطيبهاش هكايا بصراحة، اما مش خايبة زاد الطريقة هذه، نجموا تجربوها. شنو احوالكم انتوما؟ كيفاش تعدى رمضان؟ احكيوا لي عادة، حطوا لي les commentaires. انا سنة حسيته تعدى لف لف في ساعة. بالنسبة لطريقة التزيين، اختياري bien sûr، اللي عندكم في الدار تنجموا تزينوا بيه، واللي تحبوه تنجموا تزينوا. انا حطيت شوية سلطة مشوية، طن، عظم وزيتون، ورشيت رشه معدنوس من الفوق على les couleurs. خديت زر دجاج بعد ما غسلته bien sûr مليح، وفوحته كليل وزعتر، تابل، كركم، شوية ملح، فلفل اكحل، وزدته ال chapelure. حاجة سهلة خفلف، ما تستحقش الحقيقة الوقفة برشا في الكوجينه، ان الواحد باش يقف برشا. نحنا ماذا بينا حاجات سهلة كواحد يعملهم، عرفت؟ تك تك. هكا كيفاش كانت طريقة التزيين متاعي للسلطة. ان شاء الله تعجبكم وتحبوا جربوها بالطريقة هذه، انكم تحطوا الخبز الكل في الهريسة. جربوها تعجبكم برشا، مش خايبة، بنينة. وفي نفس الوقت حبيت نوريكم طريقة الملسوقة اللي حضرتها معاكم قبل. déjà يمكن هذا اخر واحدين، 6 كعبات هكا اللي حضرتهم معاكم. congélateur في ال congélateur وقتها كانوا جبتهم، حبيت نوريهم لكم كيفاش، يعني من قبل رمضان، يعني بالكدا باهي قاعدين ما شاء الله باهي. déjà فيه باش نعاود apparemment، لان عندي شوية جبن باش نستحقه في الدجاج. ما تتربطوش بجبن معين، راهو اي جبن قلت لكم، يعني اي جبن عندكم حتى التوابع تنجموا تحطوهم، حطوه كلهم بنين يبننوا. انا عملت نوعين، عملت الموتزاريلا وعملت الجبن هذاك التوابع اللي شفتوني نقص فيه. بالنسبة للشوربة المفورة أنا طيبتها معاكم قبل، فقلت علاش يطول الفيديو. هذوكم الكعابر نتاعي وكيفاش حشيتهم كيفاش زينتهم، وان شاء الله الطاولة تكون تعجبكم ونالت رضاكم. نوصلوا لنهاية الفيديو. حبيت نشكر برشا متابعين جدد دخلوا والقدم bien sûr. حبيت نشكركم برشا، ميرسي على تشجيعكم، ميرسي على اي واحد حط لي j'aime ولا حط لي commentaire. وبالنسبة لل commentaire، ثم متتبعة كريمة بعثت لي commentaire، حطت لي على طريقة البريك الدنوني. تو نحاول كيفاش نتصل بيك في ال privé ونقول لك كيفاش نعطيك les détails الكل، وربي يجيب القسم اختي العزيزة، ربي يجيب لك القسم. ما تنسونيش من ال j'aime كان عجبكم، واللي يدخل ماذا بيا يدخل يعمل اشتراك، ونتقابلوا في فيديو قادم بإذن الله. ميرسي، في الأمان.